جاسم مقبل يما عيطت له الطحطاحه تعيط قصر معاه، قالت له اسمع وليدنا حاب نسقسي، قالت له مهدي وليدنا وين كان يرقد؟ قال لها لا لا، ماشي هكذا. قالت لي انت بلاصتك هاي ليك، شفيت على بلاصتك، كنت نجي عندك. قالت لي مهدي وين كان يرقد؟ قلت لها في الحبس. قلت لها بين شفيت مش على بلاصتك. صح يا غو، انا ملي كبرت وش فالو هو. مهدي ما فهمتش، ملي كبرت وانت داخل خارج. اسمع الشيخ مات بالضحك. حقوني بالعين، انا بربور نضربهم يشكوا بيا بربور والله. فرفور كان يروح ليه الشيخ للحبس، وش يقول له؟ يقول له خوك داير ديكات كبار ما يروحش. قالوا انت ترفد يدك جبت 3 سنين. ما عندوش زهر فرفور، والله ما عنده زهر مسكين. يا اخو عندي خمس زواج كاع ما حاولت القد ضربوا الرجال عندي يا. درك بقى عندك والو في الجزائر، normalement ça va مهدي. الحمد لله الحمد لله كان والو. هادي زعما تخوف في فرفور مش بيجي عندك. علاه جزيم، انت كنت تخاف كي هبطت؟ انا نعرف. هذا فرفور راسه قحمه هذا. اسمعونا. اي. راح ليه في الارضيه. فاهم. خونا صغير. يا جاسم، بصح والله غير يا اخو في عمرك 19 سنه بزاف ناس تغير منك، على بالك. طحطاحه جسيم. والله غير شفتهم يكلاشي في عباك، انا يا عباك شغل عباك شغل tellement ما نقدرش شغل انا commentaire ما نريبوندي لهمش. كي ندخل عندهم profil نحب نشوف دوك شغل، دقيقه اسمح لي، نحب نشوف هذا الانسان اللي يهضر على انسان. دوك انا كي نزيكي بنادم، كي تدخل عندي تحس بهكذا بالهيبه و la puissance، تحس بلي نقدر ندير. بصح ما كي تدخل عندهم يا اخو شغل هذاك شغل دراري مهابل ما زوافره، تلقاهم ريحوا كيما يقول لك، كيما تقولوا في ريحوا في القنت ويزيكيو يكلاشيك. ما ديش عليهم جاسم ها. اسمع، نوصل message اللي غيره مني، قال لك اللي بغى الشيعة يروح للشريعة، حيث تزوج فيها الثلج. هضروا كاع العام، عندي غير 18 سنة. هذا هذه اللي كتبتها البارح هذه جاسم. اسمع مقود قاعد في بلاصه تاع وهران. ايه والحومتي ما عندكش معانا. ايه فرفور يتكلم ومهدي يتألم. ثاني هو تاع اسبانيا. جاسم، بصح كاينه حاجه طحطاحه vrai متربي خويا. سمعنا عريان طيح. على احنا يلا مافيا فرفور. احنا عرايه، بصح جاسم ال vrai. وش بيه فرفور ليك يا اخو، ضرب تمسح من تحت للفوق عريانه تشوف فيها، خسارة عليك. لا لا لا، مانيش عليك، انا ومهدي تا خلاص تزوجت وليت انتيك دوك صايم. ما تخافش. انا راني طافيك فاهم، بس فلان شحال فرفور. خلاص أو دخل في القفص الذهبي، ربي الحمد يبارك. لله فرفور، العقوبه عليكم والله غير واحد لهنا ان شاء الله ربك ما تبعوناش بعيونكم. الله نصحوا فرفور في زوج. ولا احنا. نفرح مهدي، نفرح له من قلبي مهدي لو كان نسمع باللي زعما لقى الانسان اللي تساعده، والله خاطركش ال vrai. ما يقولكش ليك فرفور. راهو بيت وسويسرا. فرفور لو كان يقول لك راهو الفاهم يتبعوه.